هاد الحلوه سهله ماهله وما فيهاش كثره المقادير ودغيا كتوجد. ندوزو المقادير والطريقه: 2 بيضات، كاس الا ربع تانيده، قبيصه الملح. نخدموهم مزيان، عاد نضيفو كاس الزيت. خدمت بالخلاط اليدوي كيسهل علينا العمليه. نضيفو نص كاس د مايزينا ونص كاس د الكوك، ونسمت بقشور ليمونه اللي كيعطيها واحد المذاق رائع. صافي كنضيف الفينو بالتدريج، خماره وربع. كنكمل بيديا، العجينه كتكون كتلصق في اليد حتى كنتحصلوا عليها بهذا القوام. صافي كنشكلوها كويرات زينتها بحبات الكاوكاو. صافي ندخلوها طيب. الا بغيتوها تجيكم مشققه شعلوا عليها من الفوق هو الاول، راه دغيا كطيب وبالصحه والراحه.